بالنسبة للمرأة الحامل والمرأة المرضع إن خافتا على نفسيهما أو على ولديهما فلهما الفطر، وينبغي أن يقضيا أيام مكان الأيام اللي أفطروها في شهر رمضان. وهناك من العلماء، وده رأي مجموعة من الصحابة رضوان الله عز وجل عليهم، منهم سيدنا عبد الله بن عباس وسيدنا عبد الله بن عمر، ومن التابعين بعض التابعين زي عطاء، قالوا بأن المرأة الحامل والمرأة المرضع من الممكن أنها تفطر وتخرج الفدية، والفدية مقدارها إطعام مسكين عن كل يوم أفطرته المرأة الحامل أو المرأة المرضع.